les joueurs، نشكر كاع les joueurs وكاع les supporters اللي كانوا واقفين معنا طيلة الموسم، وبصحتنا والحمد لله. ونهديها كاع la famille تاعي تابتي وعبد الرحمن الله يرحمه. Moi, déjà, j'ai perdu la finale contre la JSK en 2011, mais c'est pas je revanche. Je pense, je veux remercier tout le public de Bel Abbès. Et la JSK, c'est pas la revanche pour moi parce que la JSK, c'est l'équipe du cœur. C'est le club du cœur. Parce que je suis un Kabyle de l'Alfa Touassif. Je souhaite un bon courage à la JSK de la suite du championnat. Et bravo pour les autres joueurs. Et je félicite tous les supporters de Bel Abbès. Merci. ماليه ولا المشاكل اللي صراو لنا، الحمد لله يا ربي، وين عاودنا فرحنا الشعب هذا اللي جا ما خيبناهش. وثاني نهدي هذا الفوز للمهدي لابراوي الله يرحمه، اللي صاحبي اللي توفى معايا في حادث مرور. ونهدي كامل ma famille، ما العزيزه، خوالاتي، خوالي، صاحبي اللي روحوا اسماعيل الدجاج ثانيك، وكامل صحابي وكامل وليدات القبه، ولاد القبة كامل اللي يحبوني واللي يتمناو لي نفوزها، وكامل ناس بلعباس. Merci beaucoup. يا ربي هذه la victoire وين جبنا finale Coupe d'Algérie، وين بلعباس قراو لها 27. الحمد لله يا ربي. انا نقول كلمة بلي هذا الجيل كي شغل لازم يعقلوا عليه، parce que malgré les difficultés اللي كانت عندنا هذه la saison ودرنا beaucoup d'efforts. الحمد لله يا ربي، هذا الكاس نهدوها كاع الانصار سكان بلعباس، ونهديها الوالدين والاخ تاعي وكاع العائلة بوغالمون ان شاء الله. هذا نظن تتويج تاريخي، نظن 27 سنة ما داوهاش فريق. نظن حصلنا شرف باش نكونوا في هذا الفريق الكبير وناخذوا هذا الكاس اللي نهديها كاع les supporters، ال staff technique، les joueurs تاعنا، العقارب اللي déplaçaو معنا، كاع محبين بالعباس وناس سعيدة ان شاء الله. ربي هاد la victoire وفرحتنا حنا لاعبين وحنا انصار اتحاد بالعباس. كما انا la première fois تاعي وين نحضر Coupe d'Algérie finale نديها ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، ان شاء الله ما خير ان شاء الله. Bon، كما شفتوا المباراة كانت صعيبة، والحمد لله يا ربي بفضل الرجال، joueurs رجال وطاقم فني جبنا coupe الزوجة، وهذا الشعب اللي راه مورا كاع ما خيبناش، ولينا بال coupe. وجيت باغي نقول حاجة، 90% عامي التالي في بالعباس على خاطر الضغوطات بزاف وعييت خويا، والحمد لله راني خارج ب coupe ان شاء الله، والسلام عليكم.